السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة اليوم لحلوى صحية تذوب في الفم بالشوفان بدون سكر بدون زيت، تجي روعة. نتمنى تجربوها وتستمتعوا بمذاقها الرائع. لهذه الوصفة نحتاج حبتين من بياض البيض فقط. صفار البيض استعملوا في وصفة أخرى، مثلا ندهنوا به الخبز أو لي شوسون. كذلك نزيد بعد ما خفقت بياض البيض غير بالفوي، زيد عليه حبة من البنان اللي هو الموز، ونضغط عليه هيدا بالشوكة ونخلطه شوية مع بياض البيض. نضيف كذلك 6 حبات من التمر مقطعة إلى قطع صغيرة، وحوالي 5 ملاعق من الزبيب اللي هي 100 غرام من الزبيب. أنا حاولت نوزنها لكم بالملعقة، جاتني 5 ملاعق مملوءة جيدا. نضيف كذلك نصف كأس من جوز الهند أو أي مكسرات تكونوا عندكم. عملت نصف كأس من جوز الهند اللي هي 30 غرام من جوز الهند، حوالي ملعقتين كبار يكونوا مملوئين جيدا حتى ل3 ملاعق. كذلك نضيف حبتين من التين المجفف اللي قطعته هيدا إلى قطع صغيرة. عطر الموز اللي هو اختياري، ممكن تعملوا فقط لافاني. ضفت كذلك ملعقة صغيرة من الخميرة الكيميائية، غربلتها وراني نزيدها ونخلط كل شيء هيدا. ونبدأ نضيف الشوفان، 100 غرام من الشوفان اللي هو كأس. سعة هذا الكأس 200 مليلتر. في هذه الأثناء عملت الفرن يسخن على 180 درجة، وجدت كذلك الصينية اللي تدخل الفرن، دهنتها بالقليل من الزبدة ورشيتها بالفرينة، أو ممكن تفرشوا ورق الطهي. نعمل هيدا كويرات وندخلهم للفرن. الفرن يكون مكدي من الفوق ومن التحت على نار تكون متوسطة، وعينكم عليه مرة دوروا الصينية هيدا باش ياخد لون موحد. هذه كانت وصفة اليوم، نتمنى تكون عجبتكم. جربوها، وصفة صحية 100%. يدخل أول مرة وعجبته الوصفة يعمل اشتراك، فعل الجرس ليصله كل جديد. إلى فيديو آخر إن شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.